العالمين جعل تحقيق الأمن مقرونا بالإيمان الخالص من الشرك والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسكه بدينه ومن تمسك وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. قبل كل شيء أنا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الحفلة الميمونة، أصحاب الحكم والمستمعين الكرام، كما أنكم تعلمون علماً جماً بأني قد تلوت أمامكم قطعة آية من القرآن آنفة، أريد في هذه الحفلة المباركة الطيبة أن ألقي ضوءاً عليها وعلى توفير الأمن والسلامة. أيها الناس، اتقوا الله تؤمنوا بتقواه من جميع المخاوف. أيها الإخوة الأحبة، إن الأمن مطلب نبيل تهدف إليه المجتمعات البشرية وتتسابق لتحقيقه السلطات الدولية بكل إمكانياتها الفكرية والمادية. والأمن ضد الخوف، وهو سكون القلب وذهاب الروع والرعب، والبلد الآمن والأمين هو الذي اطمأن به أهله. وطلب الأمن مقدم على طلب الغذاء، لأن الخائف لا يتلذذ بالغذاء ولا يهنأ بالنوم ولا يستطيع في مكان. لهذا لما دعا خليل الله عليه الصلاة والسلام لمكة المشرفة قال: رب اجعل هذا بلداً آمناً وارزق أهله من الثمرات، فدعا بتوفير الأمن قبل توفير الرزق، فالأمن ضروري لكل البشر. مستمعين الكرام، ولكن ما هي وسائل توفير الأمن؟ هل يتوفر الأمن بالبطش والجبروت والاستبداد من الولاة، وهو ما يسمى اليوم بالدكتاتورية، أو يتوفر الأمن بالتساهل والتسامح مع المجرمين والمفسدين إلى حد الفوضى، وهو ما يسمى بديمقراطية، أو يتوفر باستعمال الأجهزة الدقيقة والأسلحة الفتاكة، أو يتوفر بالمخترعات الحديثة من إمكانيات، أو يتوفر الأمن بقوة الحصون والأبواب والحراس. لقد فشلت كل هذه الوسائل وأفلست كل نظم الأرض وحيل البشر، فلم تستطع توفير الأمن. وأدل دليل على ذلك واقع الدول الراقية التي تملك كل عناصر القوة المادية وتعانيه من الفوضى وانتشار الخوف في ربوعها وتسلط المجرمين على شعوبها، حتى إن من يسافر إليهم فلا يأمن على نفسه ولا يستطيع أن يحمل شيئاً معه من النقود الضرورية إلا وهو خائف أشد الخوف ومتوقع للغدر في كل لحظة. أيها الناس ويا حملة العقيدة، إذن فما هي الأسباب الصحيحة للمجتمعات؟ بعدما جربت البشرية كل النظم، إن أسباب الأمن تتوفر في شيء واحد، وهو دين الإسلام الذي اختاره الله للبشرية جميعاً إلى يوم القيامة. وقال تعالى: ومن أحسن من الله حكماً لقوم يوقنون. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال عن نبيه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وخير شاهد على ذلك حال العرب خاصة والعالم عامة قبل مجيء هذا الدين، فقد كانوا في جاهلية جهلا وفي ضلالة عميا. وكانت جزيرة العرب بالذات مسرحا للفتن والاضطرابات والنهب والحروب، فلما جاء هذا الدين ودخلوا فيه
تحولوا إلى مجتمع مثالي يسوده الأمن ويحكمه الوحي وتوجهه العقيدة السليمة، تحولت فيه العداوة إلى محبة، والقطيعة إلى أخوة، والشح والأثرة إلى إيثار ومواساة. وقال تعالى مذكرا عباده هذه النعمة: اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. مستمعين الكرام، ومن مقومات الأمن في الإسلام إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد في سبيل الله والتحاكم إلى شرع الله وطاعة ولي الأمر ما لم يأمر بمعصية. تلكم أهم مقومات الأمن في الإسلام الذي رضيه الله لعباده، فالحمد لله على فضله وإحسانه، نسأله أن يتوفنا مسلمين. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.